قعد يمك، شلونك يا اخويا وشلون صحتك ومشتاقين وما شايفينك وعيالك شلونهم وخل نشوفكم يا مولانا. يروح يقعد ليم واحد ثاني يقرضك بالمقاريض. عجيب. الإمام يقول بئس العبد أن يكون عبد ذا وجهين وذا لسانين. لسانين عنده، واحد يقرضك بيه وواحد يمدحك بيه، ووجهين، واحد يلاقيك بيه بمرح وواحد يلاقيك بيه بغضب. ساعة اللي تصير مشكلة ما كانهم جيران، ما كانهم اخوان، ما كانهم صلة رحم، مشكلة بسيطة ينسي المعروف كله، وتجي هاي الوحدة مال الشيطان تصير أمامه وكل المعروف ينسى. ولا تنسوا الفضل بينكم، القرآن يقول لا تنسون الفضل بيناتكم. ايش دعوة؟ شوية بس تصير مشكلة وإذا بالإنسان راح الأكو والماكو. يوم من الأيام هذا المؤمن عاداك وأنت مريض، يوم من الأيام لقاك بالشارع صعدك بسيارته، يوم من الأيام احتاجيت فلوس تداينت من عنده، يوم من الأيام طحت مريض راح لك للمستشفى. هذني كلهن ينمحن، تصير أمامه منو؟ بس هاي الشيطانية توقف أمامه. زين، الإمام يقول هذا نقص في الإيمان، الإنسان خليه يراجع نفسه. زين.